إيمان على حبيبك خير الخلق كلهم ومن هو الآية القبرى لمعتبر ومن هو النعمة العظمى لمغدان من سرعت من حرم ليلا إلى حرم كما سار البدر بدج من الظلم وبتترقى إلى أن التم منزلة من قبلك سن لم تدرك لم ترم وقدمت كجميع الأنبياء بها ورسل تقدم مهدوم من على قدم وأندد طريق السبعة تبقى بهم بموكب كنت به صاحب العالم مولا يصل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حتى إذا لم تد شاوى لمستبق من الذنوب ولا مرغى لمستنم خفت كل مقام بالإضافة إذ نتد بالرب مثل مفرد عالم كيما تفوز بوصل اي مستتر عن العيون وسر اي مقتدم فهزت كل فخر غير مشترك وجزت كل مقام غير مزدحم وجل مقدار ما ولدت من رتب وعز ادراك ما ولدت من نعم ما لا يصل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم بشرى لنا مشار الإسلام إن لنا من العين يدرون غير من هدم لما دعا له دعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم رعت كله بالعداء أنباه بعثته كان بعد أجفال القبل من الغنم ما زال يلقاهم في كل ما ترك حتى هكا بالقنا لحما على وضم ما لا يصل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وذو الفرار فقد يغبطون به أشلا شالت مع الإجبان والرخم تمد ليل ولا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم كأنما دين ضيف حل سأهده بكل قرم إلى لحم العدا قارم يجر بحر خامس فوق سابحة يرمي بموج من الأبطال منتظم من كل منتدب منسجم للسب منسجم للسب منصدم مولا يصلي وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم حتى غدت ملة الإسلام وهي بهم من بعد غربتها موصولة الرحيم مقبولة هم بخير أب وخير معل فلم تهدم ولم تئم هم الجبال فسل عنهم صادمهم ماذا رأى منهم بكل منصدم وسل حنين وسل بدر وسل وصل حسب لهم من الوخم المصدر البيد حمرا بعدما وردت من عدا كل مسود من الإمام مولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والكاتبين بسمر الخط ما ترى قد أقلمهم حرب جسم غير منعجم شك سلاح له سمة ميزهم والورد يمتاز بسمع عن السلام تولي إليك رياه النصر نشرهم وتسب الزر في الأقوام كل كم كأنهم في ظهور الخير نبت ربا من شدة عزم لا من شدة الحزم طارت قلوب العين من بأسهم فرقا فما تفرق بين البهم والبهم مولا يصلي وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقاه الأسف جميع تجيم ولم ترى من ولي غير منتصر به ولا من عدو غير منقسم أحل أمته في حرز ملتك الذي حل مع الأشبال في أجم كم جدلت كلمة الله من جدل به وكم خسم البرهان من قسمك بك بالعلم في الأمي معجزة بالجاهلية والتأديب بالجطم مولا يصلي أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ونمضي بمديح نستطيل به ظلم عمر مضى بالشعر والقدم إذ قلدني ما تشع واقبه كأنني بهما قد من النعم أطعت ويصبا بالحلتين وما حصلت إلا على الأثم والندم فيا خسارة نفس بتجارتها لم تشترد نبي دنيا ولم تسمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن يبيع عجلا منه بعجله يعني الله الغبن ببيعي وفي سلامي إن أدي ذنبا فما عهدي بمنتقد من النبي ولا عبد بمنصرم فإن لي ذمة منه بتسمية محمد وهو أفضل الخلق بالذمم إن لم يكن بمعاني أخذا بيدي والله وإلا فكر يا سلة القدم حشاه أن يغرم رجيم كريمه أو يرجع جرم وغير محترم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومنذ ألزمت أفكاري مدائحه وجدته لخلا سخير ملتزم ولا يفوت الغنى منه يدا تربت إن الحياة ينبت أزهر بالأكام ولم أرد زرة الدنيا لطيفة طفا يا زهير بما أصنع على هرمي يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلم للحديث العميم يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلم للحديث العميم يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلم للحديث العميم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولا يضيق رسول الله جاءك به إذا الكريم تجلى باسم منتقم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا نفس لا تغنطي من سلة عظوما إن الكبائر بالغفران كاللمم لعل رحمة ربي حين يصيبها تعني على حسب العصيان بالقسام يا ربي واجعل رجاء غير منعكس لديك واجعل عيسى غير منخرم يا ربي واجعل رجاء غير منعكس لديك واجعل عيسى غير منخرم يا ربي واجعل رجاء غير منعكس لديك واجعل عيسى غير منخرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم والذب عبدك في النورين ان له صبرا ما تدعوه الاهوال ينهزم وذنس في صلاتك دائمة على النبي بمنحل ومنسجم ما رن عن عذبة البني ريح صبا وأطرب العيسى حان العيسى بالنوام ثم رضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرام والآل والصحابي التابعين لهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر لله لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم بجاه من بيته في طيبة حرام واسمه قسيم من عظم القسم وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم أبيته
وقد أتت ستين مع مئة فرج بها كربنا يا واسع الكرم أبيتها قد أتت ستين مع مئة فرج بها كربنا يا واسع الكرم أبيتها قد أتت ستين مع مئة فرج بها كربنا يا واسع الكرم يا ربي واختم لقائها وسامعها بحسن خاتمة يا منجي الأمم والمسلمين جميعا كل ما تليت فمن تذكر ديرا بذي سلام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين.